صبر، إذا ما في طيقة صبر، إذا ما في طيقة صبر، يا من قلبي. ثم عيد 10، ثم عيد 10، ثم عيد 10، وصوم عامين. ما في طيقة صبر، إذا ما في طيقة صبر، إذا ما في طيقة صبر، يا من قلبي. سفروا مظنوني، سفروا مظنوني، سفروا محبوبي أهل الركاب. ما في طيقة صبر، إذا ما في طيقة صبر، إذا ما في طيقة صبر، يا من قلبي. قمت أهلل وأقرأ، قمت أهلل وأقرأ، قمت أهلل وأقرأ، لا ضاق صدري. ما في طيقة صبر، إذا ما في طيقة صبر، إذا ما في طيقة صبر، يا من قلبي. ما بلغ مقصوده، ما بلغ مقصوده، ما بلغ مقصوده، مسكين قلبي. ما في طيقة صبر، إذا ما في طيقة صبر، إذا ما في طيقة صبر، يا من قلبي. 1 2 3 4، ولد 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 ولد، يا زول يا زول يا زول يا زول. آي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب سامحني على هذا الشيء، لأن كلنا عبيد الله. فيا رب سامحني، يا رب سامحني، لأن هذا الشيء ترى بعد يزعل الناس واجد اللي هم البشرة السوداء، وهذا ما يقل من قيمتهم، ما يقل من قيمتهم، على عيني وراسي والله، كل خوال وكل بس هذا عشان صالح السوداني. إذا تعرفون صالح السوداني، هذا كله على صالح السوداني. أذانيك ما تعب عليه، دق على صالح علم الخبر البث. أبدق عليه الحين، بدق عليه يا ناصر. بس الظاهر هو قفل الجوال قبل شوي دق عليه. أهلين بيكم، ولكم يا عز، ارحب يا عز، يلا حي، منور يا الأمير، منور، يلا حيهم، يلا حيهم، يلا حيهم. ولكم يا النسيب، ولكم، السلام عليكم، السلام ورحمة الله وبركاته. يا أخوان، يا أخوان، الله يسعدكم وين ما كنتم. يا شيخ سفاح، ما في سفاح، عثمان البروستد، عثمان البروستد يا أخوان، يرحب بكم، مدرس في جامعة الإمام البحوثات الإقليمية. يا بعد راسي والله يا ناصر، يا بعد راسي. عثمان البروستد، ما تنسوا، ما تنسوا، ما، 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 ما تغلط، ما تغلط، ما تغلط. ارحب يا زول، لازم التعاون يا جماعة اليوناو في اخواننا السودان، نفتح هاشتاقات وان شاء الله نفتح مصر ونفتح العرب كله. يا مرحب، يا مرحب، الله لا يحرمني منكم. وش الله لا يحرمني منكم يا جماعة. تدرون اليوم انا بنروح، اليوم نبي نروح لخريص ومعنا دباب، يعني تبي تصير حفلة. زي ما انتم شايفين دباب سفاح جاهز. صورة يا جماعة دباب سفاح، ياي دريبوني افتح الدباب بشغلي لكم اياه، الدباب بشغله. عاوزين نطلع على الخريف، الخريف. يا جماعة شكلي يخرع كذا صح؟ والله جيت يخرع ولا لا؟ ويلكم باك يا عسيري، ويلكم باك حبيبي. قسم بالله يخرع والله. لا تروح على خريف، بي ام 6 صالح هناك. يا جماعة والله طيارات ومطار فوق راسي. في ايه يا جماعة؟ حاطط شيء هنا؟ يا جماعة خبر عاجل. الحين على الأخبار العاجلة في السودان. عاصفة الحزم، السودان ما شاركت مع السعوديين لليمن. لا يا اخوان، لا يا اخوان، حنا ضربنا السفارة السودانية اليمنية اللي بالصومال. نعم، حنا ضربنا السفارة اليمنية اللي عندنا. ما نحن ما نتعب، ما نتعب، نضرب الثبارة اللي عندنا بس. هذا الكلام. صباح الخير تباع جميع، welcome back يا بار، ارحب، يلا حيه يلا حيه، منورين منورين يا جماعة. تبون طرب ولا ايش تبون يا جماعة؟ ايش تبون بس؟ ولا تبون الدباب؟ هلا والله. ها زربونسة زربونسة. صباح الحلوين، ارحب يا دخدوخ، ارحب ارحب بسطوح، منورين. الدباب طالعين يا دباب، بس خلونا الجوال يشحن شوية، بس خلونا الجوال يشحن شوية. بوثه. الله يسعدكم يا اخوان. بارح ارحب، منورين كلكم يا جماعة، منورين منورين، يا مرحب يا مرحب بكم جميعا يا اخوان. عثمان البروستو ده اليوم يهجول في الخريس العام. ارجو كل من في الرياض التوجه خريس، الخريس الشارع الطويل، ما تتعب ما تتعب. بار أسير، منورين كلكم، يجعل والديكم الجنة يدعمون مباراة، بس المشكلة اليد مختلفة اللون. لا هذا أنا فيني برص، أنا سوداني فيني برص، ما تعرف البرص السوداني. جايب سماعة، أبى أركب السماعة معي بالدباب. متابع بروقان، حياك، تابع بروقان يا لبه، تابع بروقان. يسلم يدخلوك على البارات. الله يسعدكم يا اخوان. يلا نهجول، يلا مع يلا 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 سوا، يلا سوا، يلا سوا يا اخوان. نركب السيلفي بالدباب. على وين رايحين؟ على الخريس، على الخريس يا جماعة. على الخريس. اي اي دقيقة يا جماعة، دقيقة دقيقة. دقيقة. اي الله يا جماعة، الدباب هذا متعب، متعب جدا جدا جدا. الدباب يا اخي، مال الدباب والله كسلان اشغل الموتور يا جماعة. اي اي الدباب شغل يا جماعة، الدباب شغل بكل امان. welcome back اللي دخلتوا، يا مرحب يا مرحب. دقيقة، خلينا نثبت الجوال يا جماعة الصح. دقيقة، السروال وين؟ ما بس سروال يا جماعة. ارحب ارحب، يلا حي، ارحب يا يازية، ارحبي، خليها معك، نزلها هنا. الحين كيف قلبت وجهك كذا؟ ما تعرف السفاح وين؟ لا دقيقة بقلب الكاب، بقلب دقيقة يجاك من فوق، دقيقة بقلب الكاب. اي خلاص. ماني فاضي عاد الحك برا يا ابن الحلال، يا ابن الحلال ماني فاضي الحك برا. الحق الحق ذا، الحق ذا. اعطيني الجوال يا ترومبا، يا ولد ترومبا. في واحد كاتب فوق، خلينا نقبض دقيقة. ما تقبل ما تقبل يا ترومبا، خليني اولعه ومشعلبه. يا مرحب. هاي الزول داير شنو؟ دايركم والله، والله دايركم يا جماعة. ما تتعبوني تكتبون فوق يا جماعة، لا تتعبوني والله، أنا كسلان كسل شديد. بس خلينا نثبت الجوال صح يا جماعة. على طول. والله يا جماعة ادوخكم معايا على المعذره والسموحه. يا ذي يسلوا مع البارات يا ذي. والله يا جماعة ادوخكم معاي المعذره. يلا بنطقطق. اوه هذا اول بغينا نسوي حادث. عاوزين نعبي بنزين يا جماعة، نعبي بنزين يا جماعة بالاول. صديق عبي لي بنزين. الله بوجودكم والحاضرين كلكم، والله يا مرحب، والله منورين. وعليكم السلام يا اخت العيال او يا كالد، والله منورين. في مويه؟ مويه؟ ايوه عاوزين نعبي والله، عبي فل، عبي فل. رايسين. كم هذا 91 ولا؟ رايسين 95. انا بيت سرعة، ما بي كسلان، ما بي كسلان. ابي طيارة. طيارة، طيارة. ابي طيارة. يا اخي مالك انت والله العظيم كسلان. ما يبغى يعبي بنزين يا جماعة. نروح محطة ثانية عشان ما ينقطع معانا يا جماعة. آي داعسين، داعسين. النور كيف يشتغل يا جماعة؟ النور، النور، النور. ماني شايف حاجة. آي والله ماني شايف حاجة. حفرة قدامي. أمشي بالظلمة قسم بالله ما أدري وش السالفة. النور من وين يا جماعة؟ خلينا نثبط على جنب يا جماعة، نثبط على جنب. خلونا نثبط على جنب دقيقة، نولع النور. آي ولعنا النور، ولعنا النور يا جماعة. صباح روح المطار يقول لهم. يا جماعة النور شغل والبوري شغال والحمد لله الوضع تمام تمام. منورين حبايبي، يسلموا على البرات يا حبايب قلبي. آي على طول طيارة. آي الحفرة. يا جماعة لا ما في بريك. السلام عليكم يا مرحب. اعطينا دقيقة يا جماعة نبي نتعشى. ما له مال الطبق. يا مرحب. هذا المطعم اللي اقول لكم عليه. السلام عليكم يا مرحب. هذا الباكستاني عليه بلاغات كثيرة. أنا كلمت لك، كلمت البلدية، أنت يطقع كثير. أنا كلم بلدية. إيش فيه؟ في مصقع؟ ما في مصقع؟ كمونية؟ يا شيخ ما في عشاء، ما في. يا شيخ قسم بالله جيعان جوع شديد. ما تصب لي شاي طيب اي حاجة يا اخوان. يا اخوان ما ابي عشاء يا جماعة. ما لهم بدون نفس هذول الجماعة، جماعة السعوديين والله العظيم تعبانين تعب شديد. نروح مطعم ثاني ونروح على خريص، ماسكين خط طويل تعب شديد. بس الله يكون بعوننا، الله يكون بعوننا يا جماعة. يا اخي ما له السماعة. دقيقة بالله عليكم، دقيقة بتعبكم شوية معي دقيقة. هذا الشيء يبي ترتيب يا جماعة، بس كذا مضبوط؟ لا هذا من هنا لازم نجيب كرتونة يا جماعة. ما تروحوا، ما تروحوا، ما تروحوا، ما تروحوا، أنا هنا، أنا باقي، أنا باقي. ما تطلعوا. دقيقة، اصبر شوية، اصبر شوية. ما الناس مستعجلة كده. خلنا نخرج لها خرقة من هنا، نشوف لها ايه، نعمل لها ايه يا جماعة. انا حاط العصا السيلفي جوا، والخرق كبير، الخرق كبير، فلازم نعبي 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 نعبي. يا ما عافية. الله يطول بعمرك، الله يطول بعمرك يا اخي. الشعب السعودي قسم بالله يا اخي مطنيخ، غصب عني قلت اتعشى، ما داير والله، قسم بالله انك مطنوخ. ليه؟ بالعافية. بصور معك طيب. تعال يا اخوي تعال. الشعب السعودي يا جماعة تصور معاه بكل يا حاجة. الربع، يا الربع بيتعشى وعيال اتعشى. يا الربع تعال تعشى. ما داير والله. انا طال مقطع. الله يخليك لامك ويحفظها. يا اخوي مطعم بخاري تعال تعشى معي. يا شيخ لو انك في ماكدونالدز كانت تعشيت معاك على طول. طيب والله يضحكون علينا يعني. ها ما يضحكوا، أدري، أدري. خليهم يضحكوا يا جماعة. الغالي ومدري وش. العالم مبسوطة، العالم مبسوط والدنيا خربانة ولا شغل الدباب، شغل الدباب. ابى اشغل لهم الدباب ظاهر انك ابو طقه ولا طقتين. لا لا ابو طقه. ابو طقه واحدة. الله يسعدك يا اخوي. يا هلا. يا مرحبا يا اخي. الدباب تعب شديد، الدباب يا اخي يسبب لك. وانا ليا يا جماعة لا حد يكتب فوق بالله، لا حد يكتب فوق، انا متقروش بلي يا جماعة قسم بالله. يا الله. سفاح ما يا اخوان صلوا على النبي، صلوا على النبي. اي ضربوني هسه، شغلوا لي الدباب. والله دوختكم معايا شوية يا جماعة، والله اعذروني المعذره، لان والله الدباب جاء يعني جاء فجاة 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 فجاة. الدباب ما حنا حاسبين حساب. الدباب طافي شغال، طافي شغال. مالك يا سفاح مالك؟ شغل الدباب وروح اخرس. الله يكثر رجلينه. يا شباب ما تجوا ما هذا اول واحد جاني، شوفوا اول واحد جاني. كيف عرفت اني هنا؟ الدباب مو الدباب مو دارش يشتغل لاني مطفيه. حمار والله يا جماعة، حمار. هلا هلا، الله يطول بعمرك، حياك الله. لا الحين يصور. ها؟ ها يا يقول راس بلي يوم يلعب على سبد الهبوبي، هبوبي مثل طير يوم يلعب على سبد الحمام. حمام. ما حسبنا له غالب ولا مغلوبي. مغلوبي. الله يسعدكم يا جماعة، الله يسعدكم. يقول لوني يفهم طريق بويب ما جيته، ما جيته، لا شفت خطه ترى لي تسرف الاقدام. اقدامي. الله يسعدكم. الجمهور جمهور لازم الصور، تعال تعال صوروه يا جماعة. الله يسعدك يا اخوي. الله يسلمك. والله جمهور جماعة جمهور. هلا يا جماعة، برنامج اليوناو. والله انا اسحبكم بخيط الحين، بس هنا ما في نور يا جماعة. خلنا نطلع نور، والله يستر من الدوريات بس. الله يستر من الدوريات، لان انا حظي والله اكشر قسم بالله. الايام هذه حظي بكل مكان زي الخرا. والله ما في فرامل قسم بالله. اي ياهو. يا عاصفة الحذف، جايينكم يا عاصفة الحذف. العالم وراي بشغلة يا جماعة. ترى بطيح والله بطيح، بس شوفوا متى انا بطيح، بس ما ادري متى. والله شوف يحددني حق شاليهات. ما تكبت ما تكبت ما تكبت ما تكبت ما تكبت. يا مال العافية، ماني متقهوي يا اخي. يا مال العافية، ما عافية. طالعين يا خريف. كل ذول ما ذول بتاعه الا انا ما عندي مرة. ليه بس كذا، ليه بس كذا؟ كل واحد وعنده مرة الا انا ما عندي مرة. يا ذي اسمع ظلامية، يا ذي اسمع ظلامية. والله العالم يعرفوا مكاني. لا يجينا يا جماعة، خلوني لحالي. ها كل ذول اذا والله يطلبوا بنزين قسم بالله لا امشي واخليه والله. هلا يا جماعة، أيوة يا جماعة، يكفي نورك يا جا. أوه. باقي 10 كيلو على خريف يا جماعة، دعواتكم اوصل بالسلامة. ما وراي احد يا جماعة، ما وراي احد، ما يحتاج. والله امشي بسرعة ما يعلم بها الا الله. السرعة يا جماعة، السرعة، السرعة، عليكم بالسرعة. الايام تمشي بسرعة. الطبلون يا جماعة، الطبلون. ما تعداني يا راعي الشاص، يا راعي الشاص، تعال يا راعي الشاص. والله لو تمشي الدمام وراك وراك، شايفك يا راعي الشاص يا حبيبي. ما تمشي، جايك جايك، شايفك رايح الدمام وراك والله يا الدمام. مال الناس النايمة هذه. امشي على مالك، امشي على مالك، ما تدري السرعة تقتل، السرعة تسبب القتل. يا الله يا السعوديين مجانين والله، السعوديين عليهم قيادة يا جماعة ما يعلم بها إلا الله. عاوزين أبحث؟ آي آي ضربوني أسبع. هلا هلا بالجو يا هلا. الرجال من الكرام، ما في فرامل، ما في فرامل، رجلي رجلي على خريط يا الربع. ها والله العالم ورايا مثل ال يا جماعة والله تعب تعب تعب. عاوزين نتنفض شوية، نريح نريح الكاميرات، يبي لها الراحة شوية، نرتاح يا جماعة، نرتاح. الراحة الراحة يا مرحب، يكفي نورك يا هلا ومرحبا يا هلا. شايع شراحيلي. درب السلام، الله يسلمكم ونوريكم كلكم تستاهلون السفاح. شو ترى ملابسك وانت بالخط ما راح تشوف معك. اصبر اصبر، اخبال باقي، اخبال باقي، الاخبال باقي يا جماعه. سباع البروسل. اقرب الجوال يا شيخ. اقلب الجوال، اقلب الجوال، اقلب الجوال يا خبر. اوه يا ويلي ويلي. مالي ومال النجوم، مالي ومال النجوم، مالي ومال النجوم. يا اخي الخريط سعادة، الخريط سعادة. انبسط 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 انت هو. هلا يا جماعة، الله يحييكم، الله يحييك ويطول بعمرك. والله والنعم والله. ديرونا يا جماعة استراحة، ديرونا استراحة. انت تعال استراحة يا جماعة، خلوني بحالي يا شيخ، يا شيخ روح، يا شيخ، يا شيخ روح. تعال تعال، تحداني هنا يا شيخ، تعال يا شباب تعال، دور ليلي ونمشي سوا. ما تسرع قبلي، ما تسرع قبلي. معي شرايزر وانا معي دباب هونداي، ما تسرع. تعال ارجع ليلي، قسم بقسمات، ما تطوفني طوفه، ما تطوفني. ناس ارجع ليلي، ما تخاف، ارجع ليلي، اسبقك سبق يا ايه. في مشكلة هنا يا جماعة، في مشكلة، في مشكلة هنا يا جماعة، في مشكلة. بغى نطيح، بغى نطيح، بغى نطيح. في مشكلة يا جماعة، في مشكلة، في مشكلة. السلام عليكم، يا مرحب، يا مرحب. السلام عليكم. ايش مشكلة؟ بس كفر، ما في مشكلة. كفر مشكلة؟ أنا سلة، أنا مهندس كفرات، كفرات تريلات، سيارة صغير ما في ضبط. أنا أسوي كفر 100 100، أنا خليه يمشي جنب، ما يمشي كثير. يا مرحب. آي ارفع لي الكفر، ارفع لي الكفر، ارفع لي اياه فوق، ارفع فوق يا حرك لي هذا، ارفع الكفر فوق. ايوه يمين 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 شوي، يمين شوي. ويا جماعة والله العالم شايفتني يا جماعة، قسم بالله يا جماعة ما ينفع. يا جماعة خلونا نطلع الكفر. الله يستر عليك. ارفع لي الكفر شوي يا شيخ، ارفع لي الكفر شوي. مالك ومال، احكي لك مرة مرتين ما تفهم. يا جماعة قسم بالله العالم هذه دايرين شنو؟ يا اخي معجبينك صباح سلامات. يا بعد راسي انا مع بكتيريا. يا جماعة والله جو، ها والله ذيابة. هذا معجب جديد بعد. معجب زمان زمان. الله يطول بعمرك. يا جماعة هذا إنسان جميل، أنا إنسان أحبه. I love you سفاح. I love I love you. احبني في الله، احبني في الله، احبكم في الله يا اخوان. يعني بالله شوف السيارات يا جماعة، شوف يقهروني. شوف ارحب يلا حي ارحب. شوف السيارة، شوف السيارة فكسار، وهذه شلايزر، شلايزر. اخذك برمة، اخذك برمة. اما الدباب يا سلام. اخذك برمة، تعال. وين؟ لا يا ابن الحارة، لا والله انا الدباب ما استغني عنه. سيارتي دباب. اقول ليلك ما تمسك العصا، ما خاف، ادرك كسر كسر راس، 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 ما في خوف، كسر راس، كسر راس. مالك يلا يا جماعة مشينا. Welcome back، دخلوا كل ابوهم. Welcome back، welcome back. اللي ما سوى fan يسوي fan. علامة الموجب خليها صح. اي يا جماعة عاوزين زفة، ما في نوم اليوم. شوي بس. يلا وراي يا جماعه، وراي وراي. تعال جاكرني يا جماعه. كاي الدباب تاعي يا جماعه. اي اي اصابه يا جماعه، اصابه. اي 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 يا رجلي. اي الدباب تاع مرة ثانية. اي اي رجلي، شغل الدباب. اي خلوكم وراي يا جماعة، ما تسرعوا ما تسرعوا ما تسرعوا يا جماعة، ادوا السرعة شوية يا جماعة، الله يحفظكم. أنا رجلي مكتومة. يا رجلي. آي آي. يا جماعة والله ما في brake، ما في brake. أسبقهم أسبقهم. يا جماعة سبقتم. اوه الزحمة هذه كلها ورايا. يوه والزحمة يا جماعة، شوفوا الزحمة. يا سلام. اي يا جماعة نبي زفة هنا يا جماعة. شوفوا يا جماعة الموكب، شوفوا الموكب، قسم بالله العظيم. واما الان وهذا موكب السفير السوداني متوجه الى حي السفارات. بواري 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 بواري. يا جماعة. هاي الزفة يا جماعة ناقصها عروسة، ناقصها زوجة صالحة. هروب يا سفاح، هروب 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 هروب. اسبقهم اسبقهم. اي اي اي. يا جماعة سريعين مرة يا جماعة والله، سرعة عندهم، سرعة عجيبة عجيبة المدى عليهم سرعة يا جماعة، قسم بالله تقتل تقتل قتل. رايح للاستراحة، رايح للاستراحة. هاي ما تطوف ما تطوف يا جماعة، ما تطوف ما تطوف ما تطوف ما تطوف يمين، ما تطوف يمين. هاي اللي ما سوى fan يا جماعة يسوي fan، اللي ما سوى share يسوي share. حبايبي احبكم. للحين جنبي ابى اهرب عجزت. جنبي جنبي ما يمديني، جنبي جنبي. انا على بالي متعديهم والله. حماية حماية والله، حماية والله، كفو والله، حماية موكبي. ايه بطلع يمين بطلع يمين بطلع يمين بطلع يمين يمين يا جماعة، يمين استراحة، يمين يمين يا جمهور. حياكم الله حياكم الله. استراحة لمبات زرق يا جماعة، لمبات زرق، استراحة حق السفاح. حياكم الله. الله جاء الموكب. افتح الباب، افتح الباب لي، افتح الباب لي. الو، السياره، افتح باب الدباب، باب الدباب. انزل يا سمير، انزل. انا احسن الدباب. افتح، امسك الدباب. انا اروح. شوف شوف، لا تطيح الدباب، لا تطيح الدباب. سيارتي تطيح، سيارتي تطيح، سيارتي تطيح سيارتي. يا جماعه، والله فينا السابع يا جماعه، شوف. دقيقة دقيقة، لا لا لا. غطي العوره. لا. ايوه. يا جماعه، قسم بالله حرام. هذا من الدباب. الله حرام، واقروا على أهل اساف، وين اساف؟ واقروا على يا يا جماعه، تحمدوا لي بالسلامه. اول شيء تحمدوا لي بالسلامه، تحمدوا لي بالسلامه، تحمدوا لي بالسلامه يا جماعه. نبي شيء هدوء، ما حد شايف شيء، صح؟ افسخ يا جماعه. ابى ادخل الثلاجه، عارف ادخل الثلاجه؟ ماني هنا، ماني هنا، ماني هنا. شوف شوف، ماني هنا، ماني هنا. يا جماعة، يا جماعة، ناس تبي عاوزة تلسل حساباتها. أذب بالثلاجة. والله برد شديد، برد شديد بالثلاجة يا جماعة، برد شديد. يا جماعة، والله برد شديد. وما هو ايش دخل المشكلة يا جماعة، برد شديد بالثلاجة. انت nice يا بعد قلب، يا بعد قلب، يا تغزلون فيني، تغزلون فيني حتى وانا سوداني. يا زيني زينه. اشتاق السودان. اي، مو عاجبك اشتاق السودان؟ مو عاجبك؟ ما تغلط، ما تغلط، ما تغلط، ما تغلط. الدنيا مولعه مشلهبه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. حزيت عافية يروح، عافية والله ما يروح. بوسه. فما الله حبايبي.